بسم الله على بركة الله. اهلا وسهلا، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حياكم الله. المهم اليوم ان شاء الله نشارك معكم هاد الصوره العجيبه. هذه عندي فيها الملح كما كتشوفوا الصوره المصغره، وهنا عندي الخزامه. الوليدات اللي تيكونوا ما تينعسوش، اللي تيكونوا عندهم اضطرابات، عندهم خوف، عندهم ما تينعسوش بالليل، ممكن انكم ديروا الخزامه. الوليدات اللي تيكون عندهم الرواح وهاد الوقيته كلشي مريض كبير وصغير. كاين المنزله عندنا الملح كما كتشوفوا هنا، نديرها الملح هنايا، ملح عادي او ملح ديال السوق. الطريقه الامهات اللي تيقول لك اختي نعيمه بغينا نداوي الوليدات وما تنعرفوش، هانتوما الطريقه غير ردوا البال. هذه قابله للاشتعال، نقدر نحطها في اي بلاصه ونحكم هاك وسهله. هي غتشد دابا معايا هانتوما صافي. هنا الهواء كيطفى. ممكن تصغروا الصره، ممكن ديروها على حسب الكاس. اللي ما عندهاش بحال هاد القرعه هذه ديرها قرعه. انا ممكن نخدم بالشفط عادي، ولكن بزاف الامهات يتصلوا بيا تيقول لي ما عرفناش كيفاش نخدموا. المهم غنخدم هنا وغنخدم هنا جهه الضلوع مزيان. غتشوفوا معايا كيفاش غنخدموا، خليكم معايا. هانتومايا الوليدات اللي تيكون عندهم المنزله، زيت الزيتون ونجيو جهه الضلوع هنا. هنا الضلوع هنا في هاد الضليعات. هاد الضليعات هادو هما اللي اهم في المساج. هانتوما نجي لهاد الخاويه هذه اللي هنا وندير اما ديال الخزامه ولا ديال الملح. الخزامه الوليدات اللي ما تينعسوش نجربوا، علاش لا. انا درت لكم دابا الملحه. هاد الخنشه هذه قابله للاشتعال، فهمتوني، قابله للاشتعال وسهله. الا ما قدرتوش جزاكم الله الف خير، ما قدرتوش ما تغامروش. ما درت معها لا نكون لا حتى شي حاجه. غنجي هنا الوسط وندير لها صافي ونخليها كما قلت لكم هنايا كتطفى. انا وريتكم العمليه هنا مباشره. ممكن نديرها بالطين، ممكن نديرها بالكؤوس عادي، ولكن بغيت نشرح لكم هنا منها. كان سبحان الله العظيم كنشطوا الدوره الدمويه وكنعالجوا من نزله البرد، اما بالخزامه اما بالريحان اما بالملح. نعاود معكم الطريقه. هنا عندي لانكول، ممكن ديروا الزيت، ولكن اللي ما عرفش الله يرحم الوالدين ما يغامرش. غنجي تاني جيت الضليعات هنا تاني ونعاود كتشد. شتوه هادي كنعملها امتى؟ نعملها مباشره الوليد ما يبغي يمشي ينعس. غنشط الدوره الدمويه ونخرج ليه البرد. كنصمتو، يعني هاد الكلمه هذه متداوله عندنا ديال زمان. كنصمتو، كندلك ليه بزيت الزيتون. ممكن ندير الزنجبيل، الريحان، اي حاجه كتريح. كموسه بحال هذه. ممكن تضيفوا اي توب يكون ماشي نيلو بحال هذا يحرقنا، لا شي توب اللي انا كنفضل هاد الخنشه هذه. المهم غنحولوا تاني لمنطقه اخرى. هانتوما معايا، هانتوما طريقه سهله وما كتحرق ما حتى شي حاجه. غتبقى لينا هاد القريعه هذه راه عندكم، قرعه العطريه، قرعه الشوكولات، فهمتوني. غنجي تاني للجهه الاخرى هنا وغنجي تاني هنا. المهم الجسم كامل. ما قدرتوش ابنات خالتي على هاد العمليه هذه، ما قدرتوش عليها لكم الله سبحانه وتعالى. ناخذ الملح اولا الخزامه وناخذ اناء فيه زيت الزيتون ونبقى نعملها ونعملها. نعاودو تاني غندوزو لهاد البلاصه هذه هنا. هانتوما غنحط بحال هكا. دائما اللي ما قدرش على هذه ما يعملهاش. انا غنوريكم الطريقه اللي سهله. عندنا هنا الخزامه، عندنا كما قلت لكم الريحان، عندنا اي عشبه. نوريكم الطريقه التقليديه ديالنا زمان. دابا راه كلشي مريض كبير صغير. بين ما تفاعلت لينا الملحه وحيدت لينا الرطوبه،
نحيدو ان شاء الله ونخدم معاكم عادي جدا. نرجع معاكم من جديد. قلنا زيت الزيتون يدينا يكونوا سخان، الله يرحم الوالدين، نسخنوا يدينا مزيان ونماصيو بحال ما هكا، نماصيو مزيان الوليد، نماصيو ليه حتى يدخل ينعس. من بعد شنو غنديرو؟ ناخذ اناء اللي يكون ثقيل شويه، ناخذ الكموسه اما ديال الملح اولا ديال الخزامه على حسب الوليد، وهذه تكون دافيه ولا تكون يعني ثقيله، تكون سخونه، ونديرو معها زيت الزيتون. غنديروه ونبقاو نديرو بحال هكا، نعاود ثاني نسخنو، نعاود ثاني نحطو. حنا كنلكزو يعني كنلكزو او كنصمطو الوليد حتى كنوزعو ديك الملحايه راه كطيح. شتو؟ لان هاد الخنشه عندي دايره زوينه كتعجبني، في حتى ممكن تزيد في حياتي او توب قطن بحال هذا راه يخدم. كنوزعو على الظهر كامل، ومن بعد كنغطو الوليد ولا البنيه ولا الشخص المصاب بهذه المنزله. غنعاود ثاني نقلبوه ونديرو ليه ثاني في القفص الصدري، يعني في الصدير. ومني كتسالو كنغطوه مزيان، نغطوه على البرد، وكنبقاو نعملوه هكا بسم الله انت الشافي بسم الله انت الشافي، باش دوك الطليعات ديالو يشربوا ليا داك الزيت وداك الماساج يستافدوا، ويمشي يشرب شي حاجه ساخنه، ماء زعتر، منقوع زعتر او مغلي الزعتر او مغلي فليو. ومن الافضل شوربه حساء ديال الدجاج، راه مخيره رائعه، ولا الحب رشاد بالبيض والحليب، راه فن غزال، نفطروا به في الصباح ولا في الليل. ومن الافضل للوليدات اللي ما بقاوش تياكلوا فقدوا حاسه الذوق والشم، شوربه حساء دجاج. يعني بنقول لكم شوربه الدجاج كتكون واخا شويه الدجاج الله يحسن العون، واخا شويه نعملوه حساء ولا شوربه ونعطيوه للاطفال ديالنا. اللي ما عندوش مسكين يشرب غير اللي عندكم في الدار، اللي قسم الله. المهم هو اننا نستافدوا من هذا التدليك. اللي ما قدرش الله يجازيكم بالخير، اللي ما قدرش على الطريقه اللي درت لكم ديال القرعه، اللي ما قدرش وخاف يحرق وليداتو، يدير هكا زيت الزيتون ويديرها، ويدير في الصدير ويدير في الجبهه تحت البيطان بحال كما قلنا. يعمل واحد الدوره على الظهر كامل ويقلب الوليد. حتى انا هنا البنيه ما نقدرش نوريكم، راكم عارفين القفص الصدري لا ما تخافيش. صافي نقدروا نعملوها واحد اليومين متابعه كل ليله ولا 3 ايام، حتى كداك الوليد كيرتاح، ما يبقاش فيه داك المنزله وما يبقاش مزير. صافي وعادي. هاد المساج تقدروا تعملوه في وقت ما احتاجيتو. كنتمنى لكم التيسير، عافانا عافاكم الله، مع السلامه. المهم هنا الطريقه، ناخذ قطعه ثوب. انا هنا عملت الخنشه، هاد الخنشه عندها منافع كثيره، شي نهار نشاركها معكم. الشقيقه، الالم، الراس، مخيره. اللي ما عندوش ياخذ الثوب قطن او الزيف اللي كنعملوه على الشعر. على فكره الناس اللي عندهم البرد كنديروا الملح، اللي عندهم البرد في الجسم كيحسوا بالقشعريره كنديروا الملح. هذه الطريقه راه سهله. اللي عنده الوليدات ما تينعسوش، اللي عنده مشاكل الارق، ممكن ندير الخزامه او اوراق الريحان كتكون مطحونه وكنربطوها بحال هكا. سهله طريقه نوريتكم في اخر الفيديو، راه كاينه على الصوره المصغره. هنا غنديروا الخزامه. الخزامه ممكن تطحنوها ممكن تخلوها حبوب. وعلى فكره ممكن انكم تديروا قطعه فوق قطعه باش ما تخرج لكمش، لان الخنشه كتخرج شويه يعني العيون ديالها كبار. طريقه زوينه ديال الاجداد. ممكن انكم تعملوا الملح وتسخنوها على طريقه تقليديه. تكون شي اناء فيه زيت الزيتون سخون، وكنبقاو نسخنوا وكنحطوا على الصدر، على الظهر، على الركابي، على الراس. اللي عنده البرد في الراس، اللي عنده المنزله في العينين تيبقاو يتنفخوا ليه. مخيره. هادشي اللي كاين. نتمنى لكم التيسير وراحه البال. الله يشافيكم جميعا.